حنين ركزي معي، بدي وجبة Big Tasty large. okay. حلو؟ تمام. Orange juice مع orange juice. تمام. وبدي يا ستي العزيزة 2 cheese burgers، هدول بيجوا على جنب. انا بديش اكل. اسكت. انا بديش. ماشي. هدول ليك؟ تمام. اسكت. بعدين اسمع، في هاي دقتهم ال chicken strips. Chicken strips. يما يما يما، حطي لي 4 مش 2. 4 لمين؟ 4 4، اسكت. تاكلي 4؟ اوف. Barbecue sauce. باربيكيو، لا، barbecue sauce واحد و Big Tasty sauce واحد. تمام. وحطي لي وجبة Big Mac chicken. خلص. مش غلط. خلص، تعبت مش الورقة. غلط ندوق الدجاج، مش غلط. الشاشة فللت. حلو. تمام. هات نتحلى، ما بدك تتحلى؟ طب يا عمر؟ تحلى بقى. يعني انا تحليني يا عمر. حفلة طهور اتحلى. طيب بدنا 2 donuts، اشي Oreo واشي ايش في عندكم donuts؟ ذكريني. في triple chocolate، في raspberry donut. ال lemon، ال lemon. ليمون دونات. الليمون بحبها. لانها هي تعودت عليه من زمان، من هم صغار. واعطيني apple pie. واحدة apple pie. تمام. خلاص؟ تمام. خلاص. كيس سنيورة ولبنة. لا هيك امورنا. سلطة ممكن؟ Caesar، هاتي Caesar. اعطيها Caesar. Caesar salad. واحدة فتعاي. يلا، واذا بدنا كمان بنطلب، نرجع نطلب. لا مش رح نطلب هلا. مش صحيح. يا اخي انت بدك تقطع برزقتي، خلص بدنا كمان نرجع نطلب، انا قلت لك هلا بدي ارجع اطلب. يلا. تمام. الشاشة تعبت. هدول كلهم. Password. I love you سهام ال password. يلا ادفع، ان شاء الله بدك تدفعني وانت خطيبي. قديش نهايتهم؟ قديش نهايتهم؟ خصم ايتام. 23 دينار 85. طيب شو؟ حلو. بس معك عشريناية؟ لا في هيو. بدك تدفعني ليكون. انا حاطهم عشان اذا انقطعت مواصلات. استنى، هي معي ليرة، هي ليرة. 5، لا من الحمراء. من الحمراء. بس بدك اياهم بالمهر. اكيد. سجلهم. بالمهر بس بدك اياهم. خمستك عليكي. عند داركم بتاكلوا هيك انت؟ انتوا بداركم بتاكلوا هيك؟ ياما مفطومين على الماء. تفضلي. عليكم كلهم. شكرا. اهلا وسهلا فيكي. مخالفة هاي. شكرا ستي. تفضلي ارتاحي، احنا بنجيب لك ال order اللي عندك. هاي مش للاكل. اهلا وسهلا. تعال. بتعرف انك طلبتي نص المحل؟ ما انا الي فترة يا عمر عايشه على السلطات والسوائل، مستكثر علي اجيب وجبة شو اسمه؟ انت سلطات وسوائل؟ قال خطيبك وين بعزمك وخطيبك على شو بعزمك؟ طب هاي عزومة للحاره. خليتني ادفع ليرتين، وين ليرتين؟ وين ليرتين؟ طيب خصميهم المهر، ما ابوك هيك بده ياخذ. شايف؟ ليش ما انت ماخذ حبيبي بنت شو اسمه؟ بنت مين؟ نعم يا عمر؟ اجيت بابوي صح؟ هسه برن له ترى. لك ابوك ما اول ما شافني على بطني صار يعيط، ما هو من الفرحة. تاخذها تعشيل. تاخذها يلا. جابوا لك الوليمة، اجت الوليمة. اذا بتمد ايدك بسرعة، انا بدي اشرب قهوة انا. ان شاء الله يكفوها. ان شاء الله يكفوها. هلا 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 بالحلوه. هدول كلهم الي؟ ولا انت وين قهوة؟ جيبوا له قهوته please. يلا هلا. انا شكفت قهوة هيك، ما لانه انا البنت وانت الشاب. انا ما كنتش عارف. المهم عمر. ايش ضل المهم؟ هات نحكي بالتفاصيل. عمورة. بس اسالك سؤال، انا لما جيت خطبتك ما كنتيش هيك، انت كنت تشردقي في العصير. ولك تكتر علي برجر. لا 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 راحت. هاي ضربتين، ضربتين بتروح هاي، ضربتين على الراس بتوجع. لا هذول بتاخذيهم انت. هذول الي انت بس. اثنين Big Tasty، Big Mac chicken. طلبت كل شيء، كثير شغلات. Yes. ثنتين دونات، وحده ليمون وحده cookie crush. الله عليك. Apple pie و chicken Caesar، ثنتين cheese burger، ثنتين chicken strips. ونص خروف كمان طلبت. بقدر اخذ الرقم ولا لا؟ طبعا. شكرا. تحت العافية. كفوا هدول امانه. عمر اوسع اشياء. عمر شوف كيف، شوف. اجيب لك مجدره. النبي. شوف عمر. اسمع انا انخدعت والله، والله انخدعت. طب انا منين؟ انا متجوزك قرض، انا خاطبك قرض. فستان امي مين بده يشتريه؟ فستان امك علي كمان؟ طبعا وين؟ وجوزها من يجيب لها. شو جوزها؟ والله انت هلا مش شو اسمه بس. روحي توكلك، روحي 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 لتوكلك وشوفي لا تعضك. ابوكي ماله بطل يجيب فساتين هسه؟ ولا بقول له شو هاد شو هاد؟ انا بدي اشوف حالي قدامهم، بدي اقول لهم شوفوا عريسي شو بتجيب. شوفي الاكلات مبدئيا بعدين شوف. بعدين اسمع، في موضوع كثير مهم. اختك منار يا عمر اذا بتلبس فستان سكري او بيج لاعدمها عيشتها. اختك منار العقربه. شفي منار شفي. غريب بتستعملي شلمونه. ليش؟ انت المفروض قلب تقلبي. طب وين بدنا نروح شهر عسل انا وياك صحيح؟ اخذ حبة بطاطا. وين؟ عشان الكوليسترول عندي. وين بدنا نروح شهر عسل؟ مطعم وين نروح؟ بجيبك على ماك هون. ضل تفرم او ماك فرع براني مثلا. عمورة خالك اللي باستراليا خليه يرصينا على الفولة، قديش بينقطنا؟ هذا الخال مش يقطع ايده ويشحد عليها حظي. لا ما انا قلت له انا خطبت ناس شبعانين. انا غلطت وحكيت له شبعانين لان شو قال لك؟ لما جيت عليك وفكرتكم ناس شبعانين. شو حكى؟ ايه قال لي خلص هذول مش مستاهل ننقطهم. فتح لك هاد؟ سلطة لانه انا بدي الياف. بدك الياف؟ بايدك ولا ما؟ لا شو بايدي؟ يا عيب الشوم انا اكل بايدي. لا لا يا عيب الشوم، لا لا جد شو هالحكي؟ اعوذ بالله. انا اكل ال dressing، ممكن تحط لي ال dressing كونك خطيبي؟ ايش هاد؟ dressing. dressing؟ مش فستان يعني dressing؟ الصوص. من وين بنفتح؟ الصوص. ان شاء الله بطير عليك يا مكياجك هيك يا رب. انا مو يا رب متمكيجة تقلبي جوكر. لا مش متمكيجة، لا مش متمكيجة، لا اعوذ انت حاطة وجه ثاني. عمورة اول ما يخلص شهر العسل في بلوزتين بدي اخلص منهم. قميصك المشجر بكرهه، والبلوز اللي عليها نمر بكرهها. هذا ربحته في السيتي مول والله مستحيل مع رحلة عمرة، مستحيل هذا استغني عنه. مستحيل. منك لله يا عمر زوربا. ادير هين؟ دير هين. كل هين؟ كل هين. وزعهن بس. ويخلط جيدا. ويضرب في الخلاط. 200 أيوة. جرام دقيق. روحي. روحي روحي. روحي غالي، روح اسحب. اسحب الله لا يوفقكم، الله لا يوفق اللي دلني عليكم. الله يلعن ابو الساعة اللي بعت لك message فيها في عيونك حزن. انت بعت لي بعيونك حزن على في عيونك برجر طلع. اي والله. استأذنتني؟ والله من نفسي، والله خايف تطلع فدان الولد. عمر كيف تروحي؟ عمر بدل ما تقول لي صحتين. وين صحتين؟ 23 صحة هدول. صحتين اللي باكل سندويشة. أنا هذا الموضوع كثير حساس عندي عمر. أنت أكلتي مال يتيم. ركز معي، ركز معي. والله والله إذا بتقول لي فزر لأشلح هالدبلة وأترك لك إياها. على اليوم؟ بتوفروا علي؟ على اليوم؟ نعم. أطعمة ومشروبات بتوفروا علي؟ طيب. بس استني وين؟ إن شاء الله هذا بنباع، بقدر بزبط أرجعهن؟ عمر والله لرجعهن. ما ترجع ترن علي يا عمي روحي. ولا FaceTime. اي روحي. روحي. الله يوفقها، الله الله يوفقها. هذا راحت جد يا كبيرة يا غالية يا كبار، كيف بدي اروح انا؟ اطلب كريم، الله لا يوفقك، الله لا يوفقك. كريم رجعوا لها هذول يا اخوان، رجعوهن، اخصموا نص حقن واعطوني اياهن. الله يوفقها، اكلت للطاولة. 2 minutes.